السلام عليكم يا أهل السلام. النهاردة هنعمل لو عندك كباب كوابري زي ده كده، وانت عملتيه مثلا بقاله يومين بقاله 3 أيام في التلاجة، مش تسخنيه، مش تحطي مية وتسخنيه. كل اللي عليك هتعملي حاجات بسيطة قوي وموجودة عندك. هتجيبي بقسماط. البقسماط ده بيتباع عند العطار. تمام. بتجيبي ربع كيلو، الربع كيلو في حدود 5 جنيه. تمام. وبتجيبي بيض بلدي او بيض عادي اللي موجود عندك، وعلبة زبادي، ونص كوباية لبن. تمام. والبهارات بتاعتنا: معلقة نشا، معلقة فلفل اسمر، معلقة كمون، معلقة ملح صغيرة. الحاجات دي علشان الحاجات دي هنعملها هنا، هنضربها في على المكسرات دي عشان نبهر بيها ايه الحاجة دي. تمام. ادي كل اللي انت هتعمليه، حاجة بسيطة ومتوفرة في كل بيت. انت كل اللي عليكي الموضوع هيكلفك 10 جنيه بس، هتاكلي احلى بانيه كباب كوابري. معلقة النشا دي علشان يمسك الكفر عليه من بره، مش اكتر ولا اقل. وطبعا انت بتبهري دي كلهاته، بتبهريه الاول بالبهارات بتاعتك العادية. عايزة تحطي توم باودر ملهاش لازمة، لان الكباب اللي انت عاملاه حلو وجميل، وهو كده كده عليه لحمة وعليه بهارات وبتاع. كل اللي عليك انك انت بتعملي الكفر ده، مش اكتر ولا اقل. البقسماط ده حلو وجميل وبيقرمش تحت البق، وولادك هيدعولك بسم الله ما شاء الله. تمام كده. وادي الكباب الكوابر اهو اللي احنا عاملينه ده. مثلا الطبق ده بقاله عندي 3 أيام محطوط في التلاجة، باقي من الاكل اللي قبل كده. مش تسخنيه. هنضرب ال3 بيضات الصغيرين دول مع علبة الزبادي ونص كوباية المية. تمام. يلا بينا على البوتاجاز. يلا يا قشطة. كده يا جميل، انا بنزل الزبادي اهي، علبة الزبادي. بسم الله الرحمن الرحيم. وادي البيض، وادي اللبن. بسم الله ما شاء الله. بسم الله اهو. بضرب ده كلياته، هتاكلي احلى بانيه كباب كوابري. تمام اهو. كل اللي عليا بس هحط شعرة فلفل اسمر اهي، شعرة صغيرة اهي. حطيت شعرة الفلفل الاسمر، وكده بضرب البيض والزبادي اهو. قشطة. تمام. انا طبعا دايما اتعلمت من والدتي الله يرحمها، كانت بتحط بصلة صغيرة كده علشان تاخد ريحة الزيت. تمام. حتى مهما كان الزيت عندك، يعني اي نوع زيت. تمام كده. كل اللي علينا ان احنا بنجيب الصابع الكباب الكوابري، بنغطيه هنا. كل اللي عليا ان بعد ما ضربت دي كده، بجيب صابع الكباب الكوابري من هنا اهو، واحطه هنا، واروح نقله على البقسماط بتاعنا الجميل اهو. بسم الله ما شاء الله. تمام. وبجيب غيره احطه هنا اهو. بسم الله ما شاء الله. هيبقى مقرمش معاكي وحلو، وولادك هتبسطوا منه. انزله في البيض. تمام. لو عايز انزل دي تاني في البيض واعمل كفر كمان مفيش مشكلة اهو، خير ربنا كتير اهو. كده انا عملت كفر تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. بعمله على نار هادية. باخد الصابع كده من البيض احطه هنا اهو. حاجة سهلة ومش صعبة
وفي متناول اي حد. تمام كده. باخد ده كده اهو، ممكن احط ده كله كده، ممكن اخد هنا واعمله هنا في البقسماط واروح منزله هنا عادي مفيش مشكلة اهو. وشارب كده من التتبيلة، اعمل مثلا كمية اهو. بسم الله ما شاء الله. هتاكلي احلى كباب كوابري معمول بانيه. اي حاجة عندك، يعني الكباب ده بقاله يومين او 3 ايام بالظبط عندي في التلاجة. طب بدل ما اسخنه، طب واسخنه ليه؟ طب ما اعمله، اعمل عليه تعديل. بسم الله ما شاء الله. اعملي على اي حاجة عندك، اعملي عليها تعديل واشتغلي عليها اهو. انا بديله كمان رق اهو لولادك بقى اما يجوا ياكلوا او جوز حضرتك. بسم الله ما شاء الله. اللقمة دي القرمشات دي بتدوب في بقك، هتحسي نفسك انك انت بتاكلي كنتاكي، بيقرمش كده تحت البق. وبسم الله ما شاء الله. وجبة جميلة وسهلة وما فيهاش اي حاجة صعبة. كل الموضوع هما بيضتين او حسب الكمية اللي انت هتعمليها عندك اهي. طب انت لو عايزة تنزلي دي تاني في البيت بتنزليها، بتعملي كفر كمان وتنزليها وتعملي ايه بيها كفر اهو. بسم الله ما شاء الله اهو. انا طبعا بسويه على نار هادية. عمر ما الاكل اللي بيستوي على نار عالية، دي نصيحة، اي نوع اكل حضرتك بتعمليها عمره ما هيستوي ولا ياخد، يعني يبقى فيه نفس حلو قد ما انت بتعملي الاكل على نار هادية. الاكل كده بياخد ويدي مع بعضه، اذا كانت لحمة ديك رومي فرخة ارنب اي حاجة حضرتك بتعمليها. اوعي تعلي النار عليها، يعني في حاجات بتبقى تعوز النار تبقى عالية في الاول تمام عشان نقفل المسام بتاعها. بس اول ما تلاقي الزيت معاكي بدأ يغلي معاكي، تروحي موطيه النار خالص عليه. تمام اهو. بيستوي على نار هادية. البيض انا بعمل اكلي وشرحي واحدة واحدة عشان كل اخواتي اللي معايا يقدروا يعرفوا اللي انا بعمله. ما بعملش انا فيديوهاتي كلها واحدة واحدة. انت بتشرح معلومة يبقى تشرحها، في اللي بيفهمها بسرعة وفي اللي بياخد، يعني بتوصله المعلومة متأخرة شوية. فاحتراما للجميع لازم نعمل الحاجة بوصفاتها الجميلة واحدة واحدة كده علشان الناس ايه تفهم احنا بنعمل ايه. بص يا جميل اهو. انا ساعة ما احس الاقي الزيت بتاعي برد اروح معلي النار عليه شوية. ودايما زي ما انا قلت لكم الاكل اللي هو بيستوي على نار عالية عمره ما يبقى فيه نفس. الاكل ما يبقى عايزة تعملي كوارع، تعملي لحمة كبيرة في السن، هدي النار عليها هتستوي معاكي وهتبقى زي الفل. خد النصيحة دي من اخوكي. احنا من الطفولة واحنا بنشتغل في المطاعم وفي المحلات وفي الفنادق، والحمد لله سيبنا ذكرى جميلة الناس تفتكرنا بيها. فأي معلومة عامة أنا خدتها بقولها ليكي وبقولها للكل، أنا بكسب صواب. تمام عشان المعلومة توصل لحضرتك بالراحة وواحدة واحدة. تمام. احنا كلنا هنا اخوات وكلنا بنستفيد من بعض. تمام كده اهو. بسم الله ما شاء الله. بانيه اهو. والله العظيم ريحة الشقة جميلة. البيض البلدي مع الزبادي وشوية البهارات اللي حطيناهم. شايفة بقى الكفر اللي احنا حطيناه اهو. افرضي مثلا عندك حتة لحمة وبايتة مثلا، اعمليها بنفس النظام ده. انت كده عدلتيها ونزلتيها باكل جديد.
انت معايا ازاي؟ يعني حضرتك عدلي على اللقمة اللي هي موجودة بايتة عندك في التلاجة، عدلي عليها واعمليها بنفس الطريقة دي. اصبحت انك انت عاملة الاكل لسه فريش. قشطة يا جميل معايا. يا رب تكون الوصفة عجبتكم. انا ما بيفيد مني حتة لحمة او ورك فرخة بعمل الحركة دي، بعملها بانيه بدل ما اسخن مية وبتاع. وبرضه لو انت سخنت المية مش هيديك الطعم، عمره ما هيرجع لك الطعم اللي هو ما تبقى حتة اللحمة معمولة طازة وفريش، يعني تبقى لسه جديدة. تمام. شايفة بقى الطبقة اللي احنا عملناها جديدة اهي، بسم الله ما شاء الله اهي. الكمعة. ايه رأيكم بقى في الأكلة الحلوة دي؟ جميلة. ايه رأيكم بقى في الحاجة الحلوة دي؟ شايفين الجمال؟ شايفين الحلاوة؟ اللي هياكل مش هيقول دي كباب كوابر ابدا. لقمة جميلة وحلوة اهي، بسم الله ما شاء الله اهي. عدلي كل الموضوع اللي انا عملته، عدلت بس. هو نفس الكباب اللي عندي، اعتبر دي حتة لحمة بتعمليها بنفس النظام. اي نوع حتة لحمة عندك، مناب عندك، ربع فرخة، اعمليه بنفس النظام ده. يعني منظر الاكل نفسه بيشرح القلب. ودايما معروف خدناها من صغرنا، العين بتاكل قبل البق. تمام يا قشطة. هنحط بقى الوجبة التانية اهو. اخد من البيض على ده واروح ايه خلطهم مع بعض اهو، بسم الله ما شاء الله. لو عايز اعمل كفر تاني بنزله في البيض واللبن والزبادي. حلاوة الزبادي هنا بيطري لي حتة الكباب، بيطري لي صبع الكباب. ومعلقة النشا دي بتثبت لي الكفر. اراهنك لو الكفر دي طلع منك اهو، احنا بنقليها اهو، بسم الله ما شاء الله. حاجة جميلة ومغذية وصنف جديد. يعني هو الاكل عبارة عن ايه؟ عن لقمة حلوة فيها طعم، معمول بنية صافية كده وبالك رايق. لما بتيجي تطبخي الحاجة سمي التسمية عشان ربنا بيبارك في اللقمة اللي انت بتاكليها انت وجوزك وولادك. ربنا يخليهم لك يا رب وتفرحوا بيهم. تعلمنا اي حاجة انا بعملها فيها اكل لازم اسمي تسمية حلوة، على الاقل بيبعد عنك الشيطان. وانت يعني مش بيخليك الشيطان لو مسك الواحدة وهي بتشتغل في المطبخ عايزة تخلص، عايزة يعني ايه تعمل الاكل وخلصه، عايزة تخش تريح او تفتح الفيسبوك او تعمل حاجة تانية. تمام. لكن اعمل حاجة كده بالرايق ومزاجي عالي العال، ومن غير ما تشربي قهوة ولا شاي ولا اي حاجة من منبهات من دي. دايما اعملي اللقمة بنية صافية كده وربنا بيفتحها عليكي ويخلي اكلك فيه بركة يا جماعة. والله العظيم اللقمة اللي فيها تسمية يبقى فيها بركة. في ناس اخواتي طبعا عارفين الكلام ده ومذاكرين وخدنا الحاجات دي من امهاتنا. يعني دايما خدي المعلومة من مامتك، بتفيدك في جوازك. لو مش هتفيدك دلوقتي عشان ما فيش يعني حضرتك مش متجوزة، هتفيدك لما تيجي تتجوزي وهتقولي الله يرحمك يا ماما انت فعلا نصحتيني بالنصيحة دي ولازم اعمل بيها. دايما الام بتحب الخير لولادها، بتحب الخير لجوزها. ما بتحبش. من الصعب قوي ان تلاقي ام تكره ولادها. فالنصيحة حلوة من الام. تحية لكل ام طيبة.
الله يرحمك يا امي، يعني انا اتعلمت الحاجات دي ونفعتني في حياتي. كل كلمة كانت امي بتقولها لي فعلا حصلت لي، لو مش حصلت لك دلوقتي بتحصل لك بعد كده. الحياة فيها مشاكل، يمكن ربنا سبحانه وتعالى بيمتحنك في اي حاجة بتحصل لك، حلوة وحشة، بيديكي نعمة لو حافظت عليها بيديكي كمان. تمام. انا مش عايز اودوشكم، بس انا ببقى مبسوط والله العظيم وانا بتكلم معاكم، لان كنت اخواتي اللي انا ما اعرفهمش. انتوا ناس محترمة قوي وناس طيبة قوي. ربنا ما يحرمني منكم ولا من ذوقكم ولا من تعليقاتكم الجميلة. حسيت يعني كانت دايما امي الله يرحمها تقول لي ربنا يحبب فيك خلقه. يعني اهو الناس سبحان الله، يعني ربنا رزقني بيكم. سيبوكوا بقى ان انا مثلا معاكوا على اليوتيوب، بس حسيت ان في ناس لسه بتحب الخير، الناس بتحب الخير لبعضيها. تمام يا قشطة. بسم الله ما شاء الله. دخل دي شوية الباقيين، لا داخلين في التسوية هو يا جميل. بسم الله ما شاء الله، حاجة جميلة وحلوة وصنف جديد. ويا ريتكم كنتوا معايا، يعني انا بحب الناس كلها تاكل من ايدي والله طول عمري، يعني من الطفولة واحنا بنشتغل. الحمد لله سيبنا ذكر حلوة لاصحاب محلات مشهورة دلوقتي. الحمد لله على نعمة ربنا علينا، ومحبة الناس دي كنز والله، حاجة جميلة. وادي الطبقة التانية يا جميل. بسم الله ما شاء الله. كده انا خلصت. بسم الله. اول ما تطلع تحطوها قشطة. كده عندي حتة فرخة اهي. بسم الله ما شاء الله. بروح انا برضو واخدها اهي. بسم الله ما شاء الله. كده قشطة. عملت تاني الربع فرخة برضو اهي. بسم الله ما شاء الله اهي. بسم الله ما شاء الله. كده خلصنا قشطة. وادي الاكل بتاعي اهو. ادي احلى كباب كوابري، كله بيخرفش اهو. سامعين؟ بسم الله ما شاء الله. اكلة حلوة وجميلة قشطة. وكده يا شباب انا خلصت الكباب الكوابري اللي انا لسه عامله. بسم الله ما شاء الله. بيخرفش اهو. بصوا سامعين اهو بيقرمش. ابنك هي بص الاكل سخن، وعملنا عليه تعديل بسيط ولا اكتر ولا اقل. هما بيضتين ومعلقه نشا وشويه البهارات اللي احنا بنحبها. ودي ملوخيه خضراء كانت برضو بايته عندي، سخنتها وحطيتها. وادي الربع الفرخه عملته برضو اهو. يعني يعتبر الاكل لسه معمول فريش، وانا دايما بحب اكل الاكل بتاعي على طول بعيش بلدي، لان اللقمه العيش البلدي فيها خير ربنا اللي يعلم بيه. العيش الابيض ده ما بحبوش، يعني من يوم ما هم صنعوه انا ما باكلوش خالص. تمام كده. وكده مية مية. والحلقة بتاعتنا خلصت، ويا رب اكون وفقت فيها.
يا احلى واطيب اخوات ليا عرفتها على اليوتيوب. يا رب القناة بتاعتي تعجبكم وتنال رضاكم. بحب ادي النصيحة لوجه الله علشان الناس تستفيد منها، ومش عيب ان الواحد يدي للناس خلفية ايه اللي بيحصل في الدنيا. يعني الحاجة اللي انا مريت بيها بحب اقولها لغيري علشان ايه ما يقعش فيها. تمام كده يا قشطة، وكل سنة وانتم طيبين في فيديو تاني، وربنا ما يحرمنا منكم ولا من اسلوبكم الطيب. ومع الف سلامة يا جميل يا اطيب ناس عرفتها على اليوتيوب، في رعاية الله وامنه. مع السلامة.